وسهلا بكم في علوم كوكب الاكتشاف والمعرفة. مرحبا مارتي. مرحبا. الطريق سالكة. 3 2 1 انطلق. أهلا وسهلا بكم في عالم الجغرافيا الوطنية مع أفلام مثيرة من جميع أنحاء العالم اخترتها لكم. أنا مارفي من دون مساعدة أي أحد. فلنبدأ. هل تعلمون أن الحيوانات تضطر إلى تغيير بيوتها أحيانا؟ الزرافات مثلا في إفريقيا وجدت امرأة تنادي بالحفاظ على الحيوانات من خلال بناء بيوت خاصة لها. ثم سنذهب إلى أمريكا حيث تقتلع الأعاصير أحيانا بيوتا كاملة، وسنعلمكم بما يسبب الأعاصير. وفي آسيا سنرى أضخم الدبابير في العالم. ستروننا ونحن ندخل بشجاعة إلى وسط العش مع آلة التصوير. ولكن لحظة، ما قيمة عالم مارفي من دون المراسلين جيسي ومينغ وروبرتو؟ مرحبا. مرحبا. نحن المراسلون العالميون. سبق لنا التعرف عليكم. لننطلق. لحظة. هكذا هم مراسلية متهورون وعلى عجلة من أمرهم دوما. كاد يمسك بي. باتت الطريق سالكة ثانية. ولكن ما تلك الرائحة؟ حبة فراولة تبدو شهية. يجب أن أحصل عليها. تعالي. تعالي. أنا آسف. هل تعلمون أين تقع قارة إفريقيا؟ إنها هنا. جميع أنواع الحيوانات البرية تعيش هناك، ولكن ليس في كل مكان، إذ إنها لا تكاد تظهر في بعض المناطق. سنريكم امرأة تنادي بالحفاظ على الحيوانات. إنها تساعد الزرافات في مناطق كهذه لإيجاد بيوت جديدة لها، ولكن نقل الزرافة ليس سهلا. الفرنسية ناتاشا باتو تحب الحيوانات البرية، وهذا الشغف بدأ حين كانت طفلة تعيش في إفريقيا مع والديها. إنها عالمة أحياء الآن وتعيش في ناميبيا، وقد كونت صداقة مع نميرة مروضة ترافقها أينما ذهبت. إنها تبحث اليوم عن قطعة أرض للزرافات. انقرضت الزرافات في هذه المنطقة، وفي المناطق الأخرى هناك أعداد فائضة. وفي هذه الناحية تريد ناتاشا المساعدة. تحتاج الزرافات إلى الماء والأشجار، وأكثر ما تحتاج إليه هو المساحات الفارغة. الزرافات التي تعيش على بعد 500 كيلومتر تقضي وقتاً عصيباً، إذ يعيش عدد كبير جداً منها هنا في مساحة ضيقة. تعيش ناتاشا في مزرعتها في إفريقيا منذ 8 سنوات، وحتى في البيت تتكون عائلتها من الحيوانات البرية. عملها هو ترحيل الزرافات، وهو عمل يتطلب استعدادات كثيرة. سيمسك بالزرافات في الصباح التالي، وقد أحضرت ناتاشا غطاء إضافيا لرأس الزرافة الحساس. زميلها أولف طبيب بيطري
سيتولى هو وفريقه تخدير الزرافات والإمساك بها. تحب حبال طويلة، يجب أن يكونوا حذرين جدا بعد تخدير الزرافة حتى لا تؤذى حين تقع أرضا. يبدأ صيد الزرافة الصعب، ومع الأسف لا تعلم الحيوانات الخجلة أن ناتاشا وأولف لا يريدان أن يؤذياها. ضربة سريعة بإبرة المخدر. يجب أن يحدث كل شيء بسرعة كبيرة الآن. ستفقد الزرافة وعيها خلال ثوان، وعندئذ يجب إنزالها إلى الأرض بحذر شديد، وإلا فإنها قد تصطدم بالأشجار أو يصطدم رأسها الحساس بالأرض. يبدو هذا قاسيا جدا، ولكن الفريق الخبير أمسك بالزرافة أخيرا من دون أن يسبب لها أي أذى. الماء مهم للرأس حتى تستطيع ناتاشا وضع قناع الوجه. حين تصبح الزرافة معصوبة العينين تهدأ أعصابها. عندما تستيقظ الزرافة تحتاج إلى دقيقتين حتى تستطيع السير، ثم تتبع الفريق إلى المقطورة المجهزة للنقل. في هذه الأثناء أمسك بذكر زرافة أيضاً. تحتاج الزرافات إلى الماء بانتظام ليساعدها على البقاء هادئة ويمنع عنها الإصابة بالتجفاف. أدخل الفريق الزرافة الثانية أخيراً إلى المقطورة. ستقوم هاتان الزرافتان برحلة طويلة إلى موطن جديد يبعد 500 كيلومتر. في الصباح التالي كانت قد مضت 12 ساعة، وحان وقت الاستراحة الأخيرة، ولكن الزرافتين المنهكتين لا ترغبان في الأكل في قفصهما الضيق. إنها الأمتار الأخيرة قبل أن تصبحا حرتين. انتهت رحلة الزرافتين المميزة. ستستطيعان قريباً مد سيقانهما الطويلة في المنطقة الخصبة التي اختارتها ناتاشا لهما. لحظة سارة ومثيرة. لقد نجح أولف وناتاشا في مهمتهما. لعل هاتين الزرافتين تكونان بداية قطيع جديد في منطقة عادت إليها الزرافات بفضل مثابرة ناتاشا. الزرافة تأكل كثيراً. إنها تتناول 60 كيلوغراما من الطعام كل يوم. مذهل. عالمة الأحياء وحيواناتها في البرية الآن. لدى ناتاشا فكرة جديدة وهي مستعدة للبدء بتنفيذها. فهي تريد أيضاً أن تساعد حيوانات الكركدن الأخيرة كما ساعدت الزرافات. من المؤكد أنني أريد 60 كيلوغراما من الطعام، أو على الأقل قليل من الفراولة في البداية. أعطتني تلك الزرافة فكرة. حصلت عليها. تلك المروحة تسبب ريحا قوية، ولكنها مناسبة جدا للفيلم القادم الذي سأريكم إياه بعد قليل. إنه عن الريح أيضا، ولكنها ريح أقوى كثيرا. تلك الرياح يمكنها أن تقتلع كل
السيوف في طريقها. إنها زوابع. تلك الزوابع القوية نجدها في أمريكا وتسمى الأعاصير. في وسط أمريكا يصطدم الهواء البارد القادم من الشمال بالهواء الساخن القادم من الجنوب، وهو مزيج مثالي لتكوين واحدة من أخطر القوى الطبيعية وهي الأعاصير. إنها تدور بسرعة تصل إلى 500 كيلومتر في الساعة وتتحرك فوق الأرض مسببة أضرارا بالغة. يتحرك الإعصار دائريا وتزيد سرعته أكثر فأكثر. قد يصل عرض الأعاصير إلى 100 متر. عندئذ تستطيع رفع بيوت كاملة في الهواء مثل مكنسة كهربائية عملاقة. يبدو الإعصار الذي يدور كقمع عملاق. تدور رياح عاتية على الأطراف الخارجية والداخلية للقمة. تدمر الأعاصير مدنا وقرى كاملة في أمريكا كل سنة. لا أحد يعلم متى ستضرب الأعاصير في المرة القادمة ولا أين ولا في أي اتجاه ستتحرك. يريد المصور كاسترين بيتر ومعه مجموعة من العلماء أن يحلوا هذا اللغز. الباحث في المناخ إريك راسموسين هو أحد ملاحقي تلك الأعاصير. بمساعدة الصور على حاسوبه يستطيع أن يرى بدقة أين يمكن أن ينشأ الإعصار. يريد ملاحقو الأعاصير الآخرون في الفريق أن يقتربوا من إعصار بسيارتهم. يريدون جمع معلومات مهمة من داخل الإعصار باستخدام جهاز القياس المتين هذا. إنه عمل خطير جدا إذ يصعب التنبؤ بالأعاصير. لم يمضي وقت طويل حتى قال إريك اكتشف الحاسوب دوامة ضخمة في الغيوم. لحسن الحظ الفريق في الجوار. خلال دقائق اكفهرت السماء وحدث برق كثير ومعظم الأعاصير تبدأ على هذا النحو. لم يكن ملاحقو الأعاصير محظوظين هذه المرة، فقد بدا كل شيء مثاليا لتشكيل إعصار، ولكنه اختفى وانتهى الأمر. الأمر الوحيد الذي يمكنهم فعله هو الانتظار. مرت أيام قبل أن يذيع إريك خبرا آخر. أخبر الفريق أن كتلة هواء بارد وكتلة هواء ساخن تقتربان في منطقة مجاورة. إنه إعصار حقيقي هذه المرة. بدأت الملاحقة. يريد الفريق أن يقرب جهاز القياس من الإعصار إلى أقرب حد ممكن. ولكن الشوارع تفيض بالماء وتقدم الفريق بالسيارات بطيء جدا. يحدث أكثر من 1000 إعصار كل سنة في أمريكا، ومعظمها في الربيع أو الصيف. تزداد صعوبة ملاحقة الإعصار أكثر فأكثر، فالجو سيء جدا. يجب على الفريق أن يتخلى عن الملاحقة. صار الإعصار الآن بعيدا جدا ولا يستطيعون اللحاق به. يشعر الجميع بالخيبة. كان الإعصار سريعا جدا وخارجا عن السيطرة. لم يكن لديهم فرصة للحاق به. كان جهاز القياس في سيارة أخرى عائدة إلى المقر الرئيسي. ثم وقع الحدث. ظهر إعصار حيث لا يعلمون، وبدأ الفريق بالملاحقة ثانية. يجب عليهم الآن أن يبتعدوا عن الطريق بأقصى سرعة ممكنة.
الأعاصير سريعة جدا، فسرعة الرياح في الإعصار تعادل سرعة الطائرة. تماما كهذه. الأعاصير سريعة ويكاد يستحيل توقعها. تعلم الفريق ذلك. سنعود بعد قليل. عدنا. ما هذا الحطام؟ كدت أنتهي. التنظيف ليس أمرا صعبا جدا حين تعرف كيف تقوم به. انتهيت. ها هم المراسلون العالميون. لابد أن هناك شيئا مثيرا يدفعهم إلى الانطلاق بسرعة. الرياح قوية. ليست رياحا قوية، إنها عاصفة. لا تنسيا أننا الآن في أمريكا، وأمريكا مليئة بالعواصف. هذا جو الإعصار. تهب الرياح أولا، ثم العاصفة، ثم يأتي الإعصار. انظرا، يا لحظنا الرائع، إنه إعصار. اعمل ليل نهار، كن قويا كالإعصار. روبرتو، هذا مطعم وليس إعصارا. صحيح، ولكن ذاك يبدو إعصارا. أمر مذهل حقا. إعصار صغير جدا، ولكن صوته عال كثيرا. هذه أنا، ألم تعرفاني؟ أنا جيسي. إعصار. لندخل المطعم، فأنا أشعر بجوع شديد. وأنا أيضا. هيا. هذه عادة روبرتو، فهو دائما يفكر في الطعام. سأعرض عليكم الآن فيلما من اليابان حول الدبابير الضخمة. أتعلمون أن حجم هذا الدبور يعادل 5 أضعاف حجم النحلة؟ تابعونا، ستدخل آلة تصوير خاصة جدا لتصور الدبابير في وسط عشها. صور مميزة جدا لأضخم الدبابير في العالم كله. تعيش في اليابان دبابير أكبر من أي دبور في العالم. الناس مضطرون إلى حماية أنفسهم من لسعة الدبور كهؤلاء العلماء اليابانيين، إلا أنها لا تقتل البشر. تعيش الدبابير الضخمة في العادة تحت الأرض، حيث صورناها بآلة تصوير خاصة. إنها تبني أعشاشها قرب جذور النباتات. هنا تبدأ الملكة بصنع الأقراص التي تضع بيوضها فيها. تبنى الجدران من مزيج من قطع الخشب واللعاب.
حين ينتهي صنع الأقراص تضع الملكة البيضة تلو الأخرى. الدبابير العاملة المشغولة تساعد على وضع مئات البيوض في الأقراص. خلال أسبوع تصير كل بيضة يرقانة تشعر بالجوع على الدوام. لدى الدبابير الضخمة مهمة جديدة الآن، وهي البحث عن الطعام لليرقانات. وهنا يظهر تفوق الدبابير الضخمة على الحشرات الأخرى. خبأت مستعمرة نحل يرقاناتها هنا، وهي أفضل الطعام للدبابير، ولكن النحل لن يتخلى عنها من دون مقاومة. إنها معركة غير عادلة. قد يكون عدد النحل أكبر، ولكنها ليست ندا للدبابير. لحسن الحظ لا تشن هذه الهجمات على النحل كثيرا، فإن اليرقانات المسروقة تكفي الدبابير أسابيع عدة، ثم تنقل الدبابير يرقات النحل إلى بيتها تحت الأرض. تضع الملكة عددا يصل إلى 1000 بيضة في الموسم. يجب إطعام الدبابير التي تنمو كل يوم. تصير البيوض يرقانات أولا، وسرعان ما تصير دبابير. عندما يحين الوقت يخرق الدبور الصغير الغلاف ويخرج، ويبدأ بالحياة في العش. ثم يواصل البحث عن الطعام، ولكن وحده هذه المرة. تأكل الدبابير الضخمة أيضا الفواكه أو الراتنج، إذ تقشطه بلسانها الخشن عن الشجر. وتأكل الحشرات أيضا مثل هذه الخنفساء اللذيذة. حتى إن الدبور يتحدى سرعوفا له ذراعان طويلتان خطيرتان وينتصر. في نهاية الصيف يحين وقت تكاثر الملكة ثانية. تضع الملكة بيوضها وتبدأ الدورة من جديد. إنها مخيفة. حان الوقت لأسأل المراسلين العالميين عن أكثر المعلومات غرابة حول مواضيع حلقتنا. هاي مينغ، بكم تفوق الدبابير الضخمة النحل حجما؟ أهلا مارفي، انظر، حجم الدبور يعادل 5 أضعاف حجم النحلة. مذهل، أليس كذلك؟ 5 أضعاف حجم النحلة، مذهل. روبرتو، ألا تزال في وسط الإعصار؟ أجل، والسماء تبرق والبرق خطير، يجب علي أن أهرب. شرارات نار خطرة، يجدر بالمرء أن يحذر. سننتقل الآن إلى الزرافات في إفريقيا. بما ستخبرين يا جيسي؟ لدى الزرافات بقع كثيرة، وبسببها لا تستطيع الأسود أن تراها من بعيد. تمويه جيد. مع بقع الزرافات هذه تحتمي جيسي من الأسود أيضا. شكرا جزيلا لكم أيها المراسلون العالميون، جيسي ومينغ وروبرتو الرائعون. مذهل. ما الفراولة اللذيذة. هذه ليست فراولة بل صابون.
حظ سيء. ما هذا؟ لا يعقل أن عمال التنظيف قد أتوا منذ الآن. قبل أن أذهب سأقول لكم ما سأقدمه إليكم في الحلقة القادمة. سنذهب أولا في رحلة إلى الصحراء الإفريقية، حيث وجد باحث عظام صربود، وهو ديناصور كان يعيش قبل 100 مليون سنة. ثم سأخبركم بقصة فيل أصيبت قدمه، ولهذا يساعده الأطباء البيطريون على التحسن. وبعد ذلك سترون دببة خطرة وهي تصبح بطلة أفلام، وكيف يعمل مدرب الحيوانات معها. إذن سنلتقي ثانية، لأن العالم يواصل الدوران. وداعاً. جديد انضم إلى عائلة معارض سبيستونات. معرض سبيستونات الجديد في مجمع روشانا التحلية. فرحتنا تكتمل بزيارتكم. سبيستونات، عالم من المرح. سبيستونات سبيستون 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 سبيستونات. انتهت رحلتنا في علوم. إلى اللقاء.